دابا حنا علاش غنحسدوه؟ كانه هضر مع بيكي وغيجي غيمشي. وما تعرف هضرتها ب l'anglais. ماشي مشكل. القراية عنده ماشي مشكل، ماشي مشكل. لا مشكل، القراية مهمة. لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. بنادم اللي قاري ماشي هو اللي بنادم ما قاريش. بنادم ا بي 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 قاري شي حاجة راه شي حاجة. لا ولكن بلاتي كون كان ما وصلش لهاد المسابقة ديال هاد الكره ديال بيكي ولا التخربيق ديال الكاس ولا هادشي ماشي مشكل، نقدروا نهضروا عليه. ولكن دابا هو واصل لهادشي، علاش غنحسدوه ونخرجوا على كلشي؟ علاش انا غنحسدو؟ لا كاينين الناس اللي حسدوه، ولكن كاينين بزاف ديال الامازيغ سب الامازيغ ماشي مشكل. انا امازيغيه. بلاتي انا ما كنهضرش عليك انت دابا كاينين بزاف ديال العروبية، الاغلبية ديال العروبية كيسبوا الامازيغ، ولكن المشكل بلاتي اسمع غير الله يهديك. المشكل هو ملي غيمشيو يديروا l'ADN ما غاديش يخرج لهم ولو 1% باللي كينتميو لجزيرة العرب ولا البحرين، غيخرج لهم l'ADN باللي هما كينتميو لشمال افريقيا. وشكون هما السكان الاصليين ديال شمال افريقيا؟ هما الامازيغ. يعني هما الامازيغيين كيسبوا الاجداد ديالهم. هذا هو ال problème. دابا بدر كلامك هو الكبير. حنا كنا مغاربة وتحية الامازيغ وانا امازيغيه. هذا اللي كيقول لك الامازيغ هذا الشلوح عقلهم صغير، راه الشلوح اذكياء، الشلوح دايرين المشاريع، الشلوح ما عرفتش فين واصلين. وانت ايش عندك في راسك؟ انت بلاتي غنقول لك واحد الحاجة. بلاتي غنخابك بدر، كلمة ب l'anglais مع بيكي ما قدرتيش تقولها، بقيتي شكرا انت ما عرفتيش تهضر. فينا انت واعر، ورينا خويا شنو قريتي، سميت les langues كتعرف تهضر بيهم. هي نطلع داكشي ديالك بالتنمر على الناس، على الناس ديال ال social media، c'est tout. ما عنده والو، حتى الهضرة ما كيعرفش يهضر مقاده، وتشي شوفي وتشي ها شنو. انا طلع معايا شمشتو وما يطلعش معايا ما كنحملوش انا يطلع كاع معاه. الياس المالكي راه سب الامازيغ. واش عقلتي على الياس المالكي فاش كنت انا كندير live كان غير كيجي كيطلع معنا؟ قال لك راه تشد اليوم. لا غير كذوب، قالوا لي الدراري كذوب. بلاتي غنقول لك واحد الحاجة، كاينين بزاف. انا ما عمرني غادي نكون ضد ديالو. عرفتي علاش؟ يعني اي واحد عروبي كيسب الاصل ديالو، الا هو خرج ليه l'ADN ينتمي لجزيرة العرب ولا البحرين، يهز les valises ديالو يمشي لتماك. البراش وكيتفرجوا فيه غير البراش، 10,000 20,000 ديال البراش. الفرعون هو القدوة، هو الاسطورة. خرج من المدرسة كتجي كتبع واحد باش قدوة، اش قاري، اش عندك، اش من concept عندك، اش كتقدم لنا، كتصنعنا اسبيجيك. تنمر، شو هذا كي داير، هادي وجه العود، فمها كبير، هذا كي داير، هذا اش كدير؟ ما عندكش un bagage، ما عندكش des prérequis، عمرك قريتي، حتى الهضرة عندك عوجه. donc الله يعطيك الستر، خلي عليك الامازيغ. الامازيغ انا امازيغيه ابا عن جد، وما نبغي حتى شي واحد يعاير الشلوح، لان الشلوح اللي كتهضر كتضحك على مول l'épicerie، هذاك l'épicerie راه commerce، هذاك l'épicerie راه fonds de commerce، راه commerce وعنده la rentabilité ديالو، كيدخل الفلوس، وانت كتمشي كتقدى عنده كدير عنده الكلام. بلا ما نهضروا غير على مول l'épicerie، مول المحلبه، مول هو اللي كيقول لك على مول l'épicerie. نهضروا على رئيس الحكومة ولا قبل من هذا الرئيس الحكومة كاع كلهم امازيغيين. وشوف وكيبقاو حنا كنا مغاربة. لا هذا اللي كيقول لك وعاش المغرب وعاش المالي. اغيتا الله يهديك، هذا اللي كيقول لك الامازيغيين العقل ديالهم صغير ولا شلح غير شلح. الرئيس الحكومة ديالو امازيغي وملياردير ولا بليونير كاع. وقبل منه العثماني حتى هو امازيغي. يعني اش غتقول لهاد العروبي بزاف؟ يعني حنا ماشي ضد الالياس وانا ما كنحسدوش، ولكن ما نخربقوش ليه هاد الفرصة اللي عنده. OK ما نحسدوش. ولكن نهضر معاك الله يعطيك الستر بدر، انا عطيني عافاك واحد الفرصة. ما غاديش ما خصناش نحسدوه، عرفتي علاش؟ ما غاديش نخصو نهضروا عليه، ما خصناش نخصو ليه. عنده هاد الفرصة في الحياة. غير اسمعني. دابا انت يا خويا الياس مازال حتى ما وصلتي لديك الهدف ديالك كاين، ولكن مازال ما حققتيش وبغيتي تطير، حسك عادي الا حققتيه شنو غادي دير؟ غتبقى تخرا علينا؟ حنا واحد الحاجة، واخا الياس سب الامازيغيين انا غنسمح ليه، حيت خصو يمشي للامازيغ جزيرة العرب ولا البحرين ولا هاد الدول هادو يمشيو. انا ماشي ضد الياس، ولكن بغينا جميع العروبية يعترفوا ويديروا l'ADN كانهم امازيغيين.